مرحبا اصدقائي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ مشتاق لكم طبعا كلش كلش كلش. اليوم انا بسليمانيه وكل اصدقائي مروا على بالي. هالمرة ما راح احدد اسماء لان بالمرة السابقة مال شط العرب وغيرها مال سليمانيه زعلوا علي. فلان ما ذكرت اسمي، فلان ما ذكرت اسمي، فكل اصدقائي مشتاق لكم. اكو فد شغله حزت بقلبي، يعني بغداد طرق مسدودة، ازدحامات، لعبان نفس، فد شيء مو طبيعي. هنا الاجواء fresh، مرتاحين. فاتمنى انه تصير بغداد يعني شوي مثل سليمانيه، شوي مثل اربيل، شيء يعني حلو. okay، احنا كشباب نستحق انه نستمتع بحياتنا، نعيش حياة احسن من الحياة اللي نعيشها ببغداد. اليوم انا واقف هنا الدولفين، ما اعرف شنو فيلم، بس شو انا معجب به. زين بس عندي غير امنية، واتمنى لو هذا الجني حقيقي حتى اجيب كل الشباب اصدقائي واطلع وياهم طلعه زينة ونسوي الفيديو اللي سجل اليوم هنا اخويا احمد واخويا شارع الخيال وصديقي مروان اكيد. فكلش تمنيت لو هذا الجني حقيقي كان نزلت من 6 وقلت له جيب لي كل اصدقائي. اشوفكم بخير، bye bye. حلو. سده.